هاد القطعة، هاد الورقة، 5 ديال الجنيهات ديال جبل طارق اليزابيث 1995، الملكة اليزابيث. في الظهر طارق ابن زياد والنجمه ديال العالم المغربي. خضر عوينات الجزائري اللي باغي تطيرنا طارق ابن زياد. هي لالاك اليزابيث، الملكة اليزابيث البريطانيا العظمى، جاوباتك بان طارق ابن زياد، ها الاسم ديالو، مغربي، وها القلعة ديال ال Moorish Castle، يعني المغاربه، حنا اللي بنيناها، القلعة المرينيه اللي مازال الى يومنا هذا وكتبان من البحر، وهي من الشعارات، شعار ديال جبل طارق. ها هي في الشعار ديال، في l'emblème ديال جبل طارق. حنا المغاربه. شكرا اليزابيث، la reine اليزابيث، Queen اليزابيث، والله يرحم طارق بن زياد المغربي. انا غادي نجيب لكم الفيديو بالمصادر، الاخوان الاعزاء، تشوفوهم.